45 دقيقة. ويش انت ايش بك؟ صاحب لوي. يا عيال بالله ما تخربوا الجلسة يا عيال. ولد صاحب لوي مع سلاح، صاحب لوي. فكوني فكوني فكوني. صالح لا كثير هناك. انت اكبر من الادارة. بسوي قهوة دله. وهذا وشو؟ بسوي دله رجال. ورا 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 ايش كان معه؟ هذا اللي كان مع صالح بلوي. بتسوي دله يا رجال، بتسوي دله. قهوة يا رجال، قهوة قهوة مع صالح. قهوة. انا شاهد، انا شاهد، قهوة يا رجال، انا شاهد. قهوة. كان مع صالح. قهوة صب صب صب. قهوة قهوة. معاه جنبه. ما في رجال. ما في. احلف بالله ما كان معك. رجال. احلف بالله. تقهوى. يمك كان معك. تقهوى كان معك. تقهوى. يمك كان معك. تقهوى. تقهوى. هذا مشهود. لا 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 لا، شوف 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 صالح، شوف ما يستريح. لا، اسمع اسمع. لا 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 لا. اصعد اصعد. صعد. ما يستريح عشان لا. ابشر يا رجال، ابشر بقهوة، ابشر. لا تصعد هناك. سمعوا مغاربة كلها. فنجان يا رجال، فنجان فنجان يا رجال، فنجان فنجان. بس ترى ماني هاضمك. انا ماني هاضمك من اليوم وتخرب الجلسات. يعني انا الطفل يا صالح. عطنا الدقة دي بس. مشعل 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 مشعل، هذا بالرز. حلو. لا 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 لا، هذا لا، لا هذا لا. مصر مصر هذا لا. مصر مصر. نغسل عادي. غسل غسيل بستم. ما فرقت ها؟ الله يوفقك. في ذمتك، في ذمتك، واسالك بالله طلع اللي وراك وارفعه فوق. في ذمتك واسالك بالله. اعظم تسليمه في تفضل ارفعه. شوف انا بقول بالله شوف. شو انا برفع، انا برفع بس بعلق بالحقيقة. الصدق. صالح البلوي. بعلق بالحقيقة. لك ان تتخيل عزيزي المشاهد صالح البلوي. طب خليني اقول لك. حتى اكبر من الادارة، اكبر من السعودية. يا حبيبي انت. شوف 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 شوف، انا اقول لك، انا بقول لك شيء. شوف انا اعمل اللي معي يصير لك، بس انا بقول لك الحقيقة. حلو؟ ها. انا للامانة دخلت هنا ابغى اسوي الجميل. جميل رقد، لا تسوقها عليك. جميل اساسا قاعد يصور مو فاضي. هو الجميل لا موصيني. ما لا مو الجميل. صالح صالح. على كيفك. موصيني جميل رقد، انا مرقده قبل شوي وجاي كفيلي مسؤول عنه. رقد وجيت، لا تقعد تسوقها علي. بسوي الجميل. عطنا. هو انا بصحي من النوم. صالح عطنا، شوف في حل نلعب هجر مرقوطس. ايه. الفايز ياخذها. او ناكل. او ناخذ. انت يبغالك اللي يصلح بيني وبينك. لا لا بصلحكم، صلوا على النبي. اشوف كم فيه يكفيك انت وياه ولا ما؟ كلنا ذا. طيب هذا حق من؟ لا حقنا. طيب بصلحكم ايش يعني؟ لا لا صالح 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 يا ربي والله العظيم في حل. والله في حل. واللي يفقدني حياتي ماني معك ولا معه. يا عيال والله في حل. باخذ لي. قال باخذ لي وسبك. انا في وجهك يا ابو صالح. انا سمعته قال سبك. انت ابو صالح. يمكن ابو صالح ابشر ابشر والله ما ترضى انت الكلام هذا. رح. لا لا انت والله ما ترضى. احمد والله انا الرجال بيني وبينه مشاكل. سبك وخلاص. انا بيني وبينه مشاكل. يعني مثل والله بيني وبينه يعني مثل اللي كسر العين. والله انا بيني وبينه مشاكل ولا اتعامل مع النوعيات هذه. راح مشعل. فاهم معاه. ايه شوشني ها شوشني. ترى ما امشي الا بتشويش. ايه ابو ملعب ابو ملعب. اقوى اقوى اقوى. ابو مرعي راعي الفزعات والواقفه، ابو مرعي راعي الساعات والواقفه. كبرياء كبرياء بس كبرياء. ما عليك ما عليك. ننجح. عبد المحسن عبد المحسن عبد المحسن عبد المحسن، انا احط وجهي على وجهك انك ما تجي. خلاص. خل وجهها في وجهك. خلاص وجهين. نسيت وجه دنعه. دنعة تعرف اللي دائما نقول. دنا. وجهي وجهي ابو يوسف. بكبه بكبه بكبه. لا الله يكون لا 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 نعم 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 اتقل. لا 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 انكر لا اسوي لك معي اسوي لك معي اسوي لك معي احمد نعمه اسوي لك معي احمد نعمه اسوي لك معي اسوي لك معي اسوي لك معي لا تقرب لا تقرب لا تقرب لا تقرب لا تقرب. احمد كم في كم في كم في احمد احمد انت تعرفني اضرب. ابعد ابعد يا اخي انت تدخل. ابو غازي. ايه ابو غازي دقيقة. ها ما كنت سريلاك ابغى اسوي الجميل يا رجال. والله صرت ما اثق الايام الاخيرة. سوي لابو نايف. ايه في امك. امك الغالية الحنونه. ما ياكل خطتنا كده. دقيقة انا يا اخي بقنعه تدخل يا اخوي. والله عرفت. بقنعه تدخل. يلا ها. خلهم قاعد يتفقون. سوقان ولا ايش يعني؟ ايش في؟ ايش الموضوع؟ خلاص اتفقنا على الا نتفق. يلا توكل على الله. لا والله. لا انا والله يا رجال. لا، اتفقنا على أن لا نتفق. شوف يعني ما اتفقتوا. لا شوف يا حبيبي. هو كان بيضرب راسي. سلامات. بسم الله عليك ابو حنيف، بسم الله عليك ابو حنيف. صالح جيب نعولك تعال يلا عشان ناكل كلنا. قديمة هذه. لا مو قديمة، البس نعولك تعال عشان ناكل كلنا. اسمع خالد زيدان ترى يبغى الكابة حقك كذا، رجع مكان. هذا حق صالح البلوي. اسمع رجع بالكيش وتعال. ودوا لزيدان. امانه جعلها في ذمتك. هذا حق الصياد الصغير. جعلها في ذمتك يوم تلقى ربك. اوح كتفني والله. اقول لك جعلها في شوف عندنا 101 يوم. يكفي والله يكفي. يلا تعال. والله يكفي نسوي. انا ما صمت 101 يوم بس الخوه اللي بيننا تعذر. مثل ما اعرف. يلا سخن ماء، سخن ماء. احمد. لا الماء بارد ولا حار؟ بارد. حار. سبكت. حار. احمد شوف احمد يفصل. احمد بارد ولا حار؟ حار. ايه. حجر. لا حجر ورق مقص. تعال. حجر ورق مقص. من خمس. من ثلاثة. لا من ثلاثة. لعبة يلا. يلا واحد عندك واحد عندي. لا مو كذا. يلا. حجر ورق مقص. حجر ورقة مقص. حجر ورقة مقص. حجر ورقة مقص. ثلاثة. احمد انا اقول لك تعال يا ابو حنيف. والم كوي والم. يلا كله حط. خلاص صالح فزنا عليك، ما تلعب. ما تلعب. غسلت زين. والله. طب اسمع. عندنا لمسة عليه، لمسة سحرية. تبيها؟ لا. حتى انا لا. فزت. بكيفك ترى تندم. بالزبط. خلاص حط لي بس احنا الاربعة زبنا. طب يلا تعال زبط الموضوع. اعلان بودرة لمينها من الارض. لعبة تريد تحط وجهنا. هذا اللي يجي دورك وجهك على الطحين تعرفها. نبي نجيك اقعد هناك في فعالية حلوة. بتجهزها سوا خلاص؟ في فعالية حلوة استريح. خلاص. عندنا فعالية صدق. عندنا فعالية جد نبي نحطها عشان تصير مخلوط بماي. وين الماي؟ روح. يا عيال هذه الخلطة يا عيال الخلطة هنا، والله الخلطة هنا. لا اهدى فوق الحلا. والله ترى هذا بالرز يا ابو مرعي. دقيقة مو كذا دقيقة. ترى أمنية حياتي دائما إني أحب أقلب. والله ودي حتى أنا. تكفى. تكفى تكفى الله أضبط لكم الحين خلطة. هو ما يدري إن هذه أمنية كل العالم. يلا عشان جميل أنت بس انتظر. أبو علي أبو علي أبو علي أبو علي أبو علي أبو علي. لا كذا شوف. ليش أبيض؟ لأنه بالرز عشان كذا أقول لكم أحط عليها. خلينا نجرب. مصفر. حط يلا. جرب. خلينا نجرب أول شيء. مو بالإيش؟ بالرز والله لازم هذا. يا عيال ايش ذا؟ ملعقتي. لا هذا مو حالج. نستلها هذا نستلها. يا عيال بس. قلبه. هذا سريلاك شيبان بدون سكر. كمله ذا. لا هذا بالرز. اللي جابه لك اتوقع ماجد. هذا بالرز. اتوقع اللي جابه لك ماجد. يعلم الله اني بذوق معه. فاهم لاعب مو زين يا اخي انت تدرس طب. هذه لعبه اللي تحط وجهك بالطحين تعرفها. بس قاعد نذوق الطحين هو حالي ولا حالي. والله مزبوط. شوف خلطه وشوف. هذه قاعد زيادة فيها. في خلطه. في كلوا يا الربع قبل يجون. خليني اذوق امس. الحسود. يا كبيري كذا يا الحسود. شنو؟ لا شوف كيف لقمته الحسود. اكل عاد بيبقى في الجلد. خذ يبقى يا ولد هذا مو نفس حقك مشعل. اي قمح ذا رز. الحمد لله. تعال خل لا باكل. اجل تذوق الجميل. ها؟ بالله عجبك خالد؟ لا والله بس نسوي الجوز ولا ما جوز. دقيقة ابو نايف دقيقة. اذوق لك هو زين ولا؟ الحمد لله بسم الله. وقدود. دقيقة بس بجي.